السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صباح الورد وصباح الفل وصباح الهنا وصباح السرور على عيونكم. النهاردة إن شاء الله يوم جميل كده، هنعمل فيه حاجات جميلة جدا. أول ما نبدأ بقى كده لازم نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ويلا بينا نخش على الفيديو بتاعنا نشوف هنعمل ايه النهارده. هنعمل حاجات كتيره جدا وهقول لكم وصفه حلوه جدا جدا. ان انا كنت هصور لكم كل فيديو مجمع، بس قلت النهارده الوصفه بتاعتي دي او الخلطه اللي انا هعملها هصورها لكم لوحدها. حابه افكرك لو انت اول مره تشوفيني اشتركي في القناه بالضغط على الزر الاحمر اللي تحت الفيديو، اشتراك او سبسكرايب. ويلا بينا بقى نشوف النهارده هنعمل ايه. النهارده هقول لكم وصفه او خلطه تفتح معاكي البلاط. طبعا في ناس بيوتها سيراميك وفي ناس لسه لحد دلوقتي بيوتها بلاط زي حالتي كده. فانا هجيب لك النهارده وصفه من الاخر هتخليك البلاط او الميزايكو البلاط ساعات بيسموه مزايكو. فهنخليك البلاط او المزايكو بيلمع كده وابيض وفاتح وكده. انا بعاني ان هو غامق عندي، فانا جبت بقى وصفه هايله جدا جدا وجت معايا بالصدفه كده. وحابه ان انا اشارككم يعني الوصفه دي، يمكن يكون حد محتاجها. طبعا في بيوت لسه بلاط زي ما انتم شايفين. الاول بس هشيل اي كركبه او اي حاجه العيال عاملينها، وهشيل السجاد كله عشان نعمل بقى الوصفه على نظافه كده والدنيا ايه رايقه. لو انت اول مره تشوفيني يلا اشتركي في القناه دلوقتي حالا، انزلي تحت الفيديو اشتركي. انا هقول لكم الوصفه على طول، بس الاول هنشيل الحاجات دي كلها وبعدين هدخل على طول معاكم في الفيديو. انا بحب اشارككم اليوم كله من اوله. وانا النهارده هفت في دماغي ان انا لازم انضف البلاط واخليه بيفتح كده معايا. الوصفه بتاعتنا هتبقى بحاجات بسيطه جدا، وهتبقى ايه مش بفلوس، المكونات كلها في البيت. حاجه بسيطه بس كده هنحطها على الخلطه بتاعتنا دي. بجنيه ونص الحاجه دي، مش غاليه برد، او ب2 جنيه. هتحطيها هتديكي نتيجه هايله جدا، وهتبيض لك البلاط دون خالص. بصوا مش هتعرفوا. جربي الوصفه على ضمانتي ان شاء الله لما تعرفيها، وقولي رايك في التعليقات تحت الفيديو. بصوا انا بروق المكان كده، والاساتذه طبعا واقفين جنبي بيشاركوني يومي. لازم كده انا بصوا اول لما بصحى يجروا ورايا على طول في ديلي يصحوا. بص انا خلصت، انا بحط بس البياضه دي عشان الولاد ما يسخوش الدنيا، لان انتوا عارفين الانتريه بقى عسل، بقى قمر وعسل. بصوا خلاص هنكنس بس المكان كده كنسه كده خفيفه. مش عارفه فرح بتعمل ايه بصراحه. عماله اقول لها قومي قومي بس مش راضيه. في طبعا بيوت كتيره سيراميك وكده، انا كانت شقتي اللي قبل كده كانت سيراميك. فكانت بتنضف باقل حاجه، تحط شويه مسحوق وملمع خلاص الموضوع انتهى. اما بقى البلاط ده محتاج معامله كده تانية، مش بيبان عليه اي حاجه مهما عملتي فيه. بس النهارده ان شاء الله احنا هنخليه يبان عليه. تمام. دوسي بقى لايك جميل زيك، يلا يلا حطي لايك. هستنى اللايك بتاعك الجميل. بصوا انا فرح لازم تقعد تشقلب كده وانا بعمل. احنا لسه صاحيين بقى، فبصي فرح لسه مش مسرحه ومش عامله اي حاجه في نفسها. يا دوبك عملت لهم شرب كده يشربوه لحد ما ابقى اجهز الاكل، وقلت اروق المكان كده الاول وبعدين ادخل اجهز الاكل بقى. كنت هعمل معاكم الفيديو كده كبير مجمع، قلت لا، اخلي لكم الفيديو ده مش كبير وصغنون كده وحلو ورايق عشان تعرفوا تتفرجوا عليه، ومناسب كمان للبقاء. بصوا بقى احنا هنعمل ايه. هنجيب دلوقتي الميه بتاعتنا، وهقول لكم الطريقه بالتفصيل بعد ما نكنس. طريقتنا ان شاء الله هتكون جميله وسهله. من اهم بقى المكونات بتاعتنا كده انا هقول لكم اهو البيكربونات، طبعا اللي هو اساس التنظيف. لو انت كمان وراكي حاجه في البيت قومي يلا حالا دلوقتي اعمليها، وما تكسليش ما تقعديش كده في البيت نايمه مثلا متغطيه، لا قومي يلا اتحركي واعملي حاجتك عشان ايه يومك يبقى حلو كده ولذيذ. طبعا انتوا شايفين ان البلاط قد ايه غامق اهون، وبصوا تحسوا ان هو غريب كده. ما علينا، احنا دلوقتي ان شاء الله هنعمل في تغيير جذري يعني. مش هطول عليكم اكتر من كده، احنا بس هنكنس المكان. وهقول لكم على طول على الوصفه، وهكتبها لكم برده ان شاء الله في صندوق الوصف، عشان اللي يحب يرجع لصندوق الوصف يرجع له على طول. بصوا احنا عملنا مع بعض خلطات كتيره وكلها بصراحه ما شاء الله ناجحه، بتاعه تنظيف الحيطان والحاجات دي. دلوقتي بقى هقول مكونات الوصفه على طول حالا. بصوا بقى يا حبايب قلبي، بعد ما كنسنا كده هنقعد ونستقلنا ونقول الوصف. اهم حاجه معايا خل بكربوناته، ملح طعام عادي جدا مش ملح ليمون. ومعايا البيكربوناتو واي مسحوق بقى بتستخدميه او صابون سائل. والكيس دون اللي في ايدي ده، بص انا ما عنديش ملح ليمون، فانا هستخدم التانج بيلمع البلاط جدا. هقول لكم ليه انا عرفت ان التانج بيلمع بقى، والدنيا دي انا عرفت بالصدفه. انا كنت عامله عصير للولاد كده في ازازه، فاتدلق منه شويه على البلاط فسيبناه شويه، انا قلت همسحه كمان شويه وكده. فلقيت لكم يا جماعه البلاط حلو جدا. وده طب هقول لكم بقى بيرجع السبب ليه، ان اصلا التانج فيه ملح ليمون. ملح الليمون بينضف، فمش لازم تستخدمي التانج. ممكن تستخدمي ملح الليمون، تستخدمي منه 3 معالق كبار من ملح الليمون. يبقى نحط بيكربوناته، ملح طعام، شويه خل حلوين كده، حوالي ربع فنجان من الخل، وشويه من الصابون السائل، وطبعا كيس التانج، او حطي انت ملح الليمون. ماشي.
دلوقتي بقى هتشوفوا الجمال بتاع البلاط وحلاوته بعد ما نمسحه. بصوا انا اصلا كل يوم بمسح يعني كل يومين كده بمسح وبكنس وحاجات من دي، بس مش بعمل الخلطه دي غير كل فين وفين، لما اكون عاوزه ان انا المع البلاط بتاعي بعمل الخلطه دي، فبجد حلوه جدا وجميله. فبصوا بقى لما كيس تانجي ينضف البلاط يعني دي مشكله بقى، فبلاش تشربوا منه يا جماعه. انا بطلت العصاير الصناعيه دي بقالي فتره لانها خطر. اعملوا انتوا الحاجه في البيت احسن. وظبطوا نفسكم كده بحاجات طبيعيه في البيت، هاتوا جوافه واعملوها، فراوله واعملوها. بصوا بقى انا هكب الميه بتاعتي، هتاخد بس الترابيزه وهكب بقى الميه عشان ايه اسيبها شويه منقوعه كده. يعني هسيب البلاط منقوع شويه فيها كده او اسيبه شويه عليه، وبعدين هرجع بقى ايه ادعكه بالفرشه جامد عشان احصل على نتيجه حلوه. طبعا انا دعكته كده بايدي اهو، برش بقى منها دلوقتي على البلاط كله. بصوا هتتفاجئوا بالنتيجه، النتيجه هتبقى مدهشه، هتنبهروا. هنجيب بقى المقشه بتاعتنا الخشنه، او لو عندك فرشه بلاط وعايزه تنزلي تعملي بيها انزلي اعملي بيها برده. وهنبدا ندعك كل الارض بتاعتنا كده. مجرد ما تسيبيه 5 دقايق هتحسي بالفرق على البلاط بجد بجد، وهيبقى تحفه. يبقى احنا استخدمنا كربوناتو بكربونات الصوديوم ماشي. لو مش عندك ممكن تحطي بيكنج باودر نفسها يعني. بيكنج صودا او البيكربوناتو او البيكنج باودر تمام. هما 3 زي بعض. ومعاها خل ومعاها ملح ليمون، ومعاها بقى شويه من البريل بتاعك او المسحوق اللي انت حابه تنضفي بيه، اللي يريحك تستخدميه. وكيس التانج ده بديل لملح الليمون، انا ما كانش عندي ملح ليمون فهلمع بيه، لكن لو مش موجود عندك استخدمي التانج. دلوقتي بقى ايه بصوا سيف بيساعدني، خليته مسك الفرشه وعمال يدعك معايا كده الارض، زي ما انتم متعودين معايا وعارفين هو دايما بيحب يساعدني. دلوقتي بقى همسح الارض خالص من اي حاجه، من اي ميه فيها، عشان اوريلكم الفرق ما بين الاتنين قبل وبعد. لو حابه تجربي الوصفه جربيها يلا على ضمانتي، وهستنى تعليقك تحت الفيديو تقولي رايك فيها ايه. تمام كده. الوصفه دي كمان تنفع معاكي للبلاط. كلنا عارفين طبعا ان ملح الليمون ده خطير في التنظيف، بنلمع بيه حاجات كتير، ولو عندك الكاتل كمان مش نضيف ممكن تستخدمي ملح الليمون، بينضفه جدا. تغلي كده فيه ميه وتحطي ملح الليمون، هتسيبيه شويه هتلاقيه بقى زي الفل. وبيلمع الستانلس ستيل، يعني حاجه دي استخدامات كتيره. فانت لما تجيبي شويه ب 10 جنيه مش هيفرقوا معاكي في اي حاجه، بس هيفرقوا معاكي في التنظيف بقى، هيفرقوا معاكي في التنظيف، يعني مش هيخسروا الميزانيه بس هينضفوا البيت حلو، وهيفرقوا معاكي في التنظيف. دلوقتي بنمسح كل المكان هون، وبنشيل منه اي ميه فيها مسحوق. بصوا يا جماعه بدأ الفرق يبان ازاي، بصوا بدأ يفتح ازاي، تحفه خطير. الولاد طبعا مؤذريني في كل وقت. بصوا فرح مش باينه من الارض. دلوقتي ايه طبعا سيف زقلي الحامل مفيش مشكله معلش بقى، زي ابنكم او زي اخوك الصغير. إيه هندعك بقى، هنمسح بقى الارض قصدي بالشرشوبه، احنا دعكنا خلاص، احنا خلصنا من مرحله الدعك ده. دلوقتي بقى هنمسح كل الارض، هنشيل اي اريا لو اي حاجه فيها او اي مسحوق احنا كنا حاطينه فيها. ما ينفعش بقى تضيفي كلور على الخلطه دي لانك خلاص حطيتي عملتي حاجات كتير، فما تحطيش كلور هيبقى غلط، وممكن يعمل تفاعل او حاجه. الكلور ده تضيفيه بس مع الميه والاريال، ما تضيفيش على خل وملح وحاجات كتير كده، ما نعرفش ممكن يعمل ايه، لان كان قبل كده في ناس بتضيف الكلور مع الفلاش فكان خطر جدا. دايما يحذروا من كده. فالكلور ماده سامه ما ينفعش تضاف مع اي حاجه. بصوا يا جماعه الفرق والله تحفه، بيلمع خالص، وبصوا الجمال. سيبكم من فرح قاعده بتشرب ميه. بصوا البلاط بقى نضيف ازاي، هقرب لكم دلوقتي الكاميرا وهفرجكم عليه. والله بقى جميل خالص يا جماعه، وفرق خالص، فتح والله خالص عن الاول. بجد وصفه تحفه وهايله جدا، مش محتاجين بقى ان انا احلف، انتوا شايفين بعينيكم اهو. جربوها بقى عندك، لو الشقه زي حالاتي كده بلاط اعمليها، لو عندك المدخل برضو فيه بلاط جربي يلا وشوفي كده وقولي رايك ايه في التعليق تحت الفيديو. بصوا ده الشكل من قريب اهو، تحفه. ده شبشبي. شايفين البلاط بقى حلو ازاي وبيلمع ازاي. كده خلاص احنا خلصنا. ممكن تستخدميها بقى للسيراميك كمان بتاعك، ممكن تلمعي بيها سيراميك الحمام، اي سيراميك برضو فيه دهون ممكن تستخدمي الوصفه دي، هتعجبك جدا جدا. اتمنى الفيديو يكون عجبك، واشوفك على خير ان شاء الله في فيديو جديد يا حبيبه قلبي. السلام عليكم ورحمه الله. ما تنسيش بقى تشتركي في القناه لو انت اول مره تشوفيني، وما تنسيش تفعلي الجرس عشان يوصلك كل الاشعارات بتاعتنا الجديده، ودوسي لايك، دوسي لايك تحت الفيديو، هستنى اللايك بتاعك الجميل. يلا اسيبك على خير ان شاء الله في رعايه الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.